السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نيزك من الفضاء. في فيديو اليوم راح نحكي عن فانزات الشامي. قبل ما نبلش في الفيديو يا شباب، للتوضيح بس، انا مالي ضد الشامي او ضد اي شخص ممكن يشجعه، بكفي انه ابن بلدي ونجح النجاح. ولكن بهذا الفيديو راح ننتقد فئة معينة من الجمهور. ويلا نبلش باول فيديو. يلا صوروا، بدنا نمشي، يلا صوروا معه يلا. اوكي شباب، ها كان اول فيديو. بغض النظر عن انكم بتحسوا الفيديو طالع من صيدنايا، ولكن الفيديو بيطلع والفانز بتبوسه وبتقول له يا شباب اذا مفكرين الموضوع هون خلص فلا. اعوذ بالله، ان كان سحرا فابطل. يا زلمه بيطلع كيف بطنط. احا يا شباب، نظرة البودي جارد لحالها بتحكي. طلعوا والعازل عن الناس. طيب تصورت معه الفان وخالص؟ اكيد لا، دخل الفان التاني بالتصوير. ولكن انا برأيي هذا الشخص الثاني كان مجهز تليفونه وطلع فورا تصور، مو مثل الفان اللي قبله طلعت تستنزل على المسرح. تعالى ليكي الشامي حط لي اعجاب على صفحتي. طلعي. ورجيني. ابي هاد مش شامي. لك مين هاد؟ شو عرفني فانز عنده 242 متابع. ابي لا يا شباب، عكس توقعاتنا، طلع متابعين للشامي مو بس اطفال، طلع عنده فانزات كبار بالعمر كمان. خلينا نكمل الفيديو. إيه وليش ما فات على صفحتي ويعمل لي اعجاب؟ شو بعرفني اساله. ماشي ما عاد تابعه بنوب ابدا. لا بغض النظر عن اني من وقت ما شفت حركة ايد ابوه فشكيت بالموضوع، ولكن خلينا نحسن الظن. قمة الادب والتربية عند فانزات الشامي. عم تحكي لابوها لا ايش دخلنا يا شباب؟ خلينا ما نتدخل بمواضيع عائلية ونكمل فيديو ثاني. بعد أن تصدر مشهد عناقها للمغني السوري الشامي الترند، الفتاة اللبنانية صاحبة الواقعة تعلن أن حبيبها انفصل عنها. اوكي يا شباب، اتوقع ما في داعي نكمل. خلينا نغير شوي عن هاي الفئة من الجمهور وننتقل لانتقاد صناع المحتوى على فانزات الشامي. يا ويل حالي. شوف العقال ذا خامته جيدة وسميكة وينمط بعد، يعني يمديك تصيد ورعانك ويمديك تصيدهم وإذا تطاردهم، فاستخدمه بحكمة. عاشت ايدك يا كبير، بس اللي جاب اولاده على حفلات الشايمة اكيد ما حيصيدهم في العقال. خلينا نكمل فيديو تاني. يعطيك العافية معلم. راح بعدك انا شو بطول. والله يا معلم الزليلة بترجع التليفون ما برجع، خلص راح. يا ابني شو عم يوجعك؟ ايش فيك؟ دكتور بي الوجع راح مالي رجع. جيبوا الزلم ياخدوا اللي يريدوا. دور قلبي انا ماشي. الحلو انه الدكتور عرف يتعامل مع فانزات الشام، يعرف الطريقة الصحيحة للتعامل معهم. خلينا نكمل بالفيديو اللي بعده. انت شليتي بتشريدي ما خلتني انام. الو ابو حنان، كيفك بغيابي؟ دوم سهران لاصفر ذكراكي وين. اوكي يا شباب، هاي كان انتقاد صانع المحتوى احمد. فخلينا نكمل فيديو تاني ونشوف صانع محتوى تاني كيف كان انتقاد. الغرفة اللي جنبية بالفندق من امبارح مشغل اغاني للشامي. قال الله تطفي هالقرف يا زلمة. كمان سمعني اغانيه منذ بداية الخليقة، من ايام ما كان يغني في الاذاعة في المدرسة. يعني صوته بخزي واغانيه بتخزي وسيئات على الفاضي كمان، ومش حسكت. اوكي يا شباب، هلا بده يروح على الغرفة وشوفوا ايش حيصير معاهم. هروح له على الغرفة، هروح اقتحم عليه الدار. يعطيك العافية يا جار. بس في مجال تطفي هالصوت؟ ليش؟ يا اخوي صوته مش حلو، انا مو كثير عالي. ما اسمه حب حنان. حبه ايش؟ حنان. حبه حنان معناته فانز للشاب. هسه بروح بجيب له حبتين شوكولاته كوكو عاشور وبرضيه بخليه. حتى مع اعتراف صانع المحتوى الاردني انه فانزات الشامي اغلبيتهم اطفال. فخلينا نكمل فيديو تاني. الشامي منزل فيديو على التيك توك عادي، بس فانزاته الكاريزما شخصيا يعاملنا وكأننا من عيلته. ياي صمتك مريب. صمتك
مو عادي تعلقني فيك. أو يا شباب خلينا نطالع فيديو لشخص صورنا عليه من يومين. بس هيك خليني بس اتأكد ان اللي قرأته صح انا. والله صح. شامي عيني حبيبي كرمال الله ضبا لفانزاتك. اوكي يا شباب، مثل ما حكيت لكم علاء ما بيطيق فانزات الشامي ابدا. خلينا نكمل فيديو تاني. واحد عامل انيميشن كامل ومعذب حاله. الشامي أحبنا أبي أبوي على موده. يما فديتك شامي، لك هذا ابني هدية. اوكي يا شباب، اذا مفكرين لهون خلصنا فلا، في كمان صناع محتوى انتقدوا الموضوع. شو هي انجازاتك بالحياة؟ رحت على حفلة الشامي، حب وحنان. طيب شو هو الشيء اللي كان غالي بالحفلة؟ اغلى شيء بالحفلة كان التيكت كان اغلى من المعازيم. حب وحنان. اوكي يا شباب، انتقادات صناع المحتوى ما بتخلص على فانزات الشامي، ولكن اكيد انا ما نزلت لحتى انتقد صناع المحتوى، انتقد الشامي او انتقد هذا الموضوع. لا، انا نزلت مشان انتقد فئة معينة من الجمهور اللي هي حط لكم اياها قدامكم هلا. شو قلة الثقافة والتهذيب اللي بتوصلك لمرحلة انه انت تنتقد طفل. تماما يا شباب، هلا راح نبلش بانتقاد الاطفال اللي كانوا في حفلة الشامي. يلي بتيجي عليها الكاميرا وما بتبكي اما رقاصة. اوكي يا شباب، او فيديو تاني كمان. مو بس هيك، شوف هاي البنت كمان قديش عمرها وعم تحكي لما يقولوا لي انت صغيرة انك تكوني فانز للشامي، فشوف ايش بكون ردها. شو بدك؟ شو دخلها؟ عمى قلة الذوق. او خلينا نحكي على طفل تاني. سامي شايف البحر شو كبير؟ انا بحبك قد البحر موجود. بعتي كل شو نسيتي كل شي. نصيحة لإلك، احفظي الباسورد لأنه بس تكبري رح تندمي على هالشي اللي نشرتيه إذا نسيتي كلمة السر تبعت الحساب. اوكي يا شباب، اتوقع لهون الفيديو صار طويل. لا تنسوا اللايك والاشتراك والصلاة على رسول الله، والسلام عليكم. دربنا درب طويل فشدوا الرحال، نحن رفعنا أخي راية الخير عاد. دربنا درب طويل فشدوا